ألا فلتكتب التاريخ بالنحر. الله يحفظكم حوائجكم إن شاء الله. ألا فلتكتب التاريخ بالنحر فإني أمكم عطشا إلى الفخر ويا عباس لا ترجع من النهر بلا ماء أو اجعل موتك النهر بلا ماء أو اجعل ماء خذوا مني وصية يا أحبائي خذوا مني وصية يا أحبائي وأوفوا للحسين بذاك عليائي ويا عباس فجر ثورة الماء وداع أم البنين تنال بك الفخرة وداع أم البنين تنال بك الفخرة. القصيدة إلى خادم أم البنين الشاعر مرتضى الحناني. أنا أم عجوز حقق حلمي أنا أم عجوز حقق حلمي لقد عاهدت حيدرة على العزم فقوموا لي منايا واهتفوا باسمي لتكتبني البتول واربح الاجر لتكتبني البتول وار حرام ما رضعتم من سقى صدري إذا لم تنصروا المظلوم بالنحر فإن حانت هنالك ساعة الصفر فلا يسبقنكم لي الموت من يجرى فلا يسبقنكم للموت من يجرى. إلى الشاعر مرتضى الحمام يا أبا. ويا عباس لا تبخل على زينب الله يحفظك ويا عباس
سلاته بخير على زينب وطوقها بعينك أينما تذهب فلا تنهب ولا تسلب ولا تضرب فلا تنهب ولا تسلب ولا تضرب ولا ترحل مقيدة كما الأسرى ولا ترحل مقيدة كما الأسرى.